إياك أن تذهب الرزايا بصفاء روحك فتجعلها سوداء مكدرة. إياك أن تجعل الخطوب من حياتك نفقا ضيقا ومظلما. مهما ركضت وراء آمالك فإنها سوف تفر منك فرار الظل من الساعي إليه، وإن أعرضت عنها بوجهك تبعتك لا محالة. لا تسر تحت الشمس بكأس من جليد فلابد أن يذوب وتفقده. لا تمني جسما فانيا صنع من التراب بآمال عريضة لا قبل له بها، فإن العمر لا بد إلى نهاية. إن الجسم لا يبلو ولما تدرك أمالك العريضة، والربيع الأخضر لا شك متبوع بخريف أصفر. كل ملك زائل وكل ملك سيكون صاحب لحد يوما.